اهلا وسهلا، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة ان شاء الله. مرحبا بكم عندي في القناة. اليوم فيديو جديد وروتين مسائي، المهم روتين ديال العشيه. المهم دابا 4 العشية. دخلت الكوزينة هنا نجمع الماعن والروينه اللي عندي هنايا ديال الغدا. المهم راكم عارفين ديك الروينه اللي كتكون من ورا الغدا. هنا غادي نغسل الماعنات. المهم ال potager عندي مرون، غادي نغسل هادشي كامل، كل حاجة غادي نردها في بلاصتها صافي. وغادي ندوز واحد التجفيفه على الكوزينة ونوجد شي حاجة معايا هكا ال goûter. المهم واقفة ضروري خاصني نوجد معايا شي حاجة ال goûter صافي. هنايا غادي نغسل هاد الماعن هادو. المهم غادي نحاول انني نسرع la vidéo باش ما يجيش طويل بزاف وما يجيش ممل، وما غاديش نسرعو بزاف بزاف. المهم حيت نتوما كتقولي ما تبقايش تسرعي la vidéo، المهم راه ما كنسرعوش بزاف، غير هو هكا باش ما يبقاش الفيديو ممل. صافي. هنايا كيف ما كتشوفوا راني غسلت النص ديال الماعن، عرفتوا راه باقي لي غير شي حاجة قليله ماشي بزاف. المهم غادي نكمل هاد الشيء كامل وغادي ندوز نمسح البوطه واحد المسيحه هكا غير خفيفة صافي، وندوز واحد التجفيفه هكا بشوية سانيكروا وصافي. المهم الكوزينة ما عنديش فيها زعما شي حاجة نديرها، داكشي ديال الروتين ديال دائما ديال يوميا ضروري من ورا الغدا كتغسلي الماعنات دوزي الجفاف. المهم داكشي راه باين صافي. غادي نكمل هاد الشيء وعاد غادي ندوز نوجد ال goûter. المهم هنا باش قبل ما ننسى غنخليكم الرابط ديال الانتساب في صندوق الوصف اسفل الفيديو، غادي نخليه لكم، ضغطوا عليه يدخلكم مباشرة للصفحه ديال الفيديوهات صافي. المهم انا غادي نكمل هاد الجميع اللي عندي هنايا في الكوزينة ونرجع معاكم. صافي هنايا كملت الجميع ديال الماعن، نتوما يبان لكم ال potager كيفاش داير كيشعل صافي. جمعت كلشي هنايا، مسحت البوطه غير مسحه هكا خفيفة وصافي، ورديت هادشي لبلاصتو صافي. بقات لي غير حاجة وحده، هي انني ندوز واحد التجفيفه هكا على الكوزينة صافي. غندير سانيكروا وصافي وندوز الجفاف. هادشي اللي بقى ليا، نتوما كيبان لكم كوزينه راها مرتبه مجموعة، كلشي هو هذاك. عاد غادي ندوز هكا ن partager معكم واحد الكيكه غنوجدها لل goûter. المهم باش ما ننساش، اللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة ومازال ما اشترك يضغط على زر الاشتراك، يفعل الجرس باش يتوصل دائما بكل ما هو جديد، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم وشي تعليق زوين بحالكم. المهم راه ما كنطلبش منكم شي حاجة مستحيلة هكا باش نرجع نحط لكم روتينات، راه كنغبر عليكم الصراحه، ولكن غنحاول اني مبقاش نغبر كما كنت شحال هادي، نبقى نرجع ن partager معكم هكا الفيديوهات. وانتوما اشتركوا عندي على الانتساب، راه غادي نخلي لكم الرابط الا ما عرفتوش هكا تدخلوا للصفحه اللي كاينه ديال الانتساب في القناه، راهم حاطه منزله فيديوهات وراهم كيبانوا انهم كاينين فيديوهات في الانتساب. اشتركوا عندي تما، وغنخليكم حتى الرابط ديال الصفحة الخاصة بالانتساب الاخر، حتى هو غنخليكم الرابط ديالو في صندوق الوصف اسفل الفيديو. ايوا صافي، المهم نتوما ما تنسونيش من اللايكات ديالكم باش هكذا نتحفز ونبقى نحط لكم الفيديوهات. صافي هنايا درت شوية ديال سانيكروا. ايوا صافي هنايا دوزت شفيفه هكا على الكوزينة، وهذا مكان هكا ساليت شغالي وساليت الروينه كاملة اللي عندي في الكوزينة. صافي دزت هنايا نوجد واحد الكيكه. المهم هذاك المقطع كنت صورته وتمسح ليا، ما عرفت كيفاش تدار، ما عرفتش كنت انا كنصور ووقف ليا التليفون، يمكن déchargé وما رديتش له البال وما لقيتش داكشي كامل مصور ليا. المهم هنايا صافي خلطت هنايا الكيكه كيف قلت لكم مشى ليا المقطع. صافي هنايا غنزيد نقسم هاد الخليط على زوج، غندير فيه شوية هكا بالكاكاو وشوية بال vanille. واخا بصراحة انا كتعجبني الكيكه في بلاصة ال vanille يكون فيها الليمون كتجي زوينه، ولكن حتى هذه درت فيها ال vanille ودرت فيها الحليب والياغورت بثلاثة بيهم باش هكا يجي المذاق ديال الكيك زوين، ما تجيناش فيهم ديك الزفره ديال البيض. صافي هنايا غادي نخلط العجينة، قسمتها على زوج، غادي نخلط النصف بالكاكاو والنصف الاخر راني درتو في ال moule، دهنتو هكا بشوية ديال الزبدة وشوية ديال الدقيق هكا باش ما كتلصقش ليا الكيكه. صافي وغادي نخلط هذاك الخليط وغادي نخويه فوق من الكيك بحال هكا. صافي وغادي ندخلها طيب. المهم الكيكه ها نتوما كتبان لكم راها خفيفة شوية، ولكن راه كتجي هي هذيك هكا باش الكيك ما كيجيش ناشف، حيت العجينة قد ما تقناها قد ما كيجي الكيك ناشف بزاف. صافي هنا غادي نخوي فوق منه هذا الخليط هذا وغادي ندخلها للفران. المهم ملي طيب غادي نوريها لكم، ضروري نوريكم كيفاش جات ملي طيب. صافي هنايا غادي ندخلها دابا الفران ونرجع معكم ملي طيب ليا الكيكه. هنايا الكيكه من بعد ما طابت ها هي، عرفتوا راه كتجي زوينة بزاف، في هذاك المذاق ديال ال vanille والشوكولا ومذاق ديال القهوة. صافي هنا نختموا la vidéo، نتلاقاو فيديو اخر، السلام عليكم.